أفادت هيئة الأرصاد الجوية بأن طقس يوم غد سيكون صحوا ومشمسا، تكون درجات الحرارة الصغرى 20 أما العظمى تصل إلى 41. أما حالة البحر في البصرة تشير إلى أن الموج يتراوح بين خفيف ومعتدل بارتفاع يصل أقصاه إلى 4 أقدام، فيما الرياح جنوبية غربية تصل سرعتها إلى 45 كيلومترا في الساعة. UTV تتمنى السلامة لطواقمنا البحرية على السفن وزوارق الصيادين.